عم نأدي، يلا نعمل تحدي، إذا صار الفيديو اكتملوا رح نذبح خروف وتور. ورجعنا لكم بفيديو جديد وفيديو نفس العيد، وإذا العيد كل عام وأنت بألف ألف خير. كل عام إن شاء الله ينعاد عليكم وعلينا بالخير والصحة. اليوم رح نعرض لكم فيديو عن السلام عليكم. وعليكم السلام. شو هالحلاوة هي؟ شو هالحلاوة هي؟ شو هالأغراض الحلوة هي؟ يلا شو هدول أغراض مين هدول؟ هدول أغراضي. هاتي ورجينا لنشوف. أول يا سلام. هاي لبسة العيد. يا سلام. شو هالحلاوة؟ شو هالحلاوة هي؟ خلينا نشوف، خلينا نشوف هيك. شو هالحلاوة هي؟ والله شيء حلو، شيء بجنن والله. ما شاء الله ما شاء الله. وشو هذا كمان؟ وكمان هذا الفستان الثاني. يا سلام. طبعا يا جماعة أنا اشتريت هذا لأنه عشان إذا كان الدنيا برد البسه، بس هاي اللبسة الأساسية. يا سلام أحلاها. شيء حلو، شيء حلو. طيب شيل الشنتاي، هي شنتايتها. طبعا هاي الشنتاي. يا عين يا عين. شو هالحلاوة هي؟ تفرج تفرج تفرج. هاي لبسة الإسلام الأمورة. يا سلام. هذا الجاكيت تبعها، يا سلام. جاكيت سند عشان إذا بردت. يا عين. شو جايبة كمان؟ هاتي أشوف. جبت فستان، الفستان طلع أحلى cute. يا سلام هذا حلو كثير. وهي يا سلام. هاي إندرا من على هذا. أحلى إندرا في العالم. هي وعلى هذا بيصير كمان. إيه بتصير هاي. هيك ها هي كثير حلوة. يا سلام أحلاها. وشو هدول؟ هدول الرباطات. ربطات، ربطات قصدك. ربطات اشتريتهم يعني عشان البسهم على هاي. يا حلاوة يا حلاوة، أحلى لبسة بالعالم. واشتريت هاي الأساور يا عين. خلص. هدول سوارات. ايه لهاد وهاي السوارة لهاد. يا حلاوة. وهذا الطوق كمان؟ ايه هذا الطوق. ايه يا سلام، أحلى طوق بالعالم كمان. ها؟ كيف؟ شلون؟ حلو؟ عجبكم؟ حلو. وهدول شو هدول كمان طاقيتين حلوين؟ ايه هدول الطواقي، هدول طبعا بكلاتي عليه، لا تفكروا طواقي حقيقيين. ايه هدول طواقي لهاي اللبسة، وهدول هدول لهاي اللبسة، لأنه هذا لونه توتة على لون حلو. هذا هدول لونه كثير حلو كثير. وهاي خلصنا من لبستك، اجا دور مين؟ دور سيف. تعال ورجيني لبستك. ايه سيف شو جايب لنا انت؟ ايه مصر. ايه هاي اول شيء لبستي. يا سلام، طقم جنز بياخذ العقل. تفرجوا تفرجوا احلى لبسة سيف، احلى سيف بالعالم. يا سلام عليك يا سيف. شو هذا؟ إيه؟ هاي بلوزة وجاكيت جنز نص كم. ليش؟ نص كم. إيه. إذا بتعرفوا هاي كنزة نص كم. إذا كانت الدنيا كثير كثير شوب شوب تلبس هيك. بلبسها مش رح جاكيت. يا سلام. إذا كان الدنيا برد إيه بلبس الجاكيت. حلو كثير حلو. يلا هيك هيك. شو جايب كمان؟ بوط. بوط رياضة يا حلاوة، نايك. بوط رياضة. شايفين؟ أحلى بوط كمان. نايك. يا سلام. كم ساعة؟ ليش كل هالساعة؟ 3 ساعات. بدك تلبس 3 ساعات بإيديك يعني؟ هيك بلبس 1 2 3. هاي هيك؟ ليش مو مشحونة؟ بدها شحن. لا لسه بدها. هاي شغالة. هاي شغالة. ايه هاي شغالة. هاي بدها بطارية. ايه بطاريات. يا معناتها بتعتمد على هاي. أكيد. هاي الأساسية. ايه حلو. هاي شو هاي عبلوتوس هاي؟ ايه هاي بلوتوس. كثير. شو؟ هدول ما عندنا فيها هدول. هدول شو هدول؟ نظارات. ورجيني ورجيني. حط أتوقع هاي راح أحطها هون. ايوه والثانية؟ وهاي أتوقع ثالث يوم، ثاني يوم إذا طلعنا. ما في مشكلة. وهذا جزدان. هذا؟ هذا جزدان العيديات يا بابا. بدك تتعبيه مصاري يعني؟ عشرات. لا عشرات كمان. عشرات. مو ليرات يعني. لا ما في مشكلة، تكرم تكرم. يلا هاي خلصنا منك، خلصنا منك. يلا اجى دور مين؟ لمو. يلا هلا جينا على لبسة ليمار. شو لك فرجينا؟ هاتي لنشوف. أول شيء رح نبلش بلبسة العيد يا الأساسية. سلام، اي شو هذا؟ يلا بلا هاي. شريت تيشيرت ابيض عشان يلبق على الجاكيت. ايوه. وشريت بنطلون. طالع يلا هات يا انت. وشريت بنطلون عريض عشان يلبق كثير، وشريت بنطلون ثاني كمان. سلام يا سلام، حلو حلو كثير. وهذا؟ وهاي بنطلون ثاني ورجيني. والجاكيت هذا. يا سلام، اسود باسود. مش عارفة يلبق. حلو. ايه حلو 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 كثير كثير حلو حلو. وكمان شريت بنطلون. طبعا هذا كله بكره رح تلبسوه بنصوركم فيه، ماشي؟ وشريت بنطلون من فوق ضيق ومن تحت عريض. كلاسيكي. هذا كثير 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 حلو، حبيته. حلو حلو حلو. وشو كمان هي؟ هاي كم مرة فرجيت؟ لا ما ورجينا. بلا تيشيرت. ايه حلو كثير مرتب. وكمان شريت shoes كثير حبيته عشان عليه shirt نايك ابيض واسود عشان يلبق على ابيض واسود. حلو نايك حلو. انا طبقت مع سام. ايه. على لبس. شو كمان هي؟ والجرابات. وهذا شو؟ شريت الحجاب لونه ابيض واسود. هذا الحجاب شايفين؟ والله ما حلو حلو كثير. يا سلام عليك. وهي قمطة شيء مرتب والله. حبيت القمطة عشان وهي قمطة كمان. يا سلام يا سلام، حلو حلو كثير. شو بدك تلبسي كمان؟ وهدول الاكسسوارات اشتريت. يا سلام، شو هالحلاوة هي؟ هي ساعة اشتريتيها جديد؟ هاي الساعة يا عيني. بس ما شغلتها. لا شغلتها بس بدها عيار، بدها عيار. ايه اشتريت هاي السوارة كثير حبيتها هاي. حلو. كمان هاي حلو. وكمان هذا الساعة. يا سلام، هذا كثير حبيته عشان هيك قلب وش. ايه الله يحلي ايامك يا ريمار، ان شاء الله تتهني فيهم، ان شاء الله يا رب تكونوا كلكم بخير وسلامة، وكل أمة محمد أجمعين بخير وسلامة، وكل عام وانتم بخير للجميع. التعليقات أي أحلى لبسته، طبعا الكل حلو بس إنه اكتبوا لنا وبس. شو يلا سلام عليكم. يلا سلام.